بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم معايا على قناة اميرة وكروشيه. في فيديو النهاردة ان شاء الله هنطبق مع بعض هافبوت كروشيه بغرزة شكلها حلو جدا ومميزة. الهافبوت ده اتطلب مني كتير جدا على الفيسبوك وقلت اطبقه معاكم النهاردة ويا رب يعجبكم باذن الله. زي ما انت شايفة الغرزة تعتبر مجسمة بارزة كده هتشغله شكل حلو جدا. انا هنا اشتغلت الهافبوت لمقاس يلبس 36-37. اشتغلته بخيط هيمالايا افريدي وبإبرة مقاس 2.5 القلم. واحنا شغالين مع بعض في الفيديو ان شاء الله هقولك ازاي تكبريه او تصغريه لاي مقاس. وهنا لو كبرتي مقاس الإبرة واشتغلتي بنفس الخطوات اللي انا هشتغل بيها ونفس الاعداد واشتغلتي بإبرة مقاس 3 الألومنيوم هيزيد معاكي المقاس ويلبس 38-39. زي ما انت شايفة الغرزة شكلها حلو جدا وفي الحقيقة أجمل كمان. كمية الخيط اللي أخدها مني الهافبوت في الفردتين أخد مني 124 جرام من الخيط في اللونين. أخد في اللون الغامق 96 جرام وفي اللون الفاتح 28 جرام. ودلوقتي يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في تنفيذ الهافبوت. وقبل ما نبدأ لو انت لسه جديدة معايا في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد واكتبي لي تعليق برأيك في الشرح. يلا نبدأ على بركة الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة بتعملي عقدة البداية وبتشتغلي 4 سلاسل 1 2 3 4. بتدخلي جوه أول سلسلة تقفلي بمنزلقة تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليه. السطر الأول بدايته بترتفعي سلسلتين 1 2 ودول سلسلتين ارتفاع مش بيتحسبوا معانا عمود. بعد كده بتاخدي لفة على الإبرة وتدخلي جوه الحلقة تشتغلي 11 عمود بلفة وبتبقي واخدة معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفلي بالمرة. هتشتغلي عمود 2 3 وبتكمليهم لحد ما يبقى عندك 11 عمود بلفة. لو انت شغالة المقاس أكبر فممكن تخليهم 12 أو 13. بعد ما كملتيهم 11 عمود بلفة بتقفلي بمنزلقة على أول عمود. احنا عندنا سلسلتين ارتفاع دول مش بيتحسبوا عمود، فبتدخلي كده على أول عمود وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة. يبقى احنا هنا عندنا السطر الأول عبارة عن سلسلتين ارتفاع و11 عمود بلفة أو عدد الأعمدة اللي اشتغلتيها في الأول 12 أو 13. تمام. بعد كده بقى بتشدي الخيط ده عشان تضيقي الفتحة وبتثبتيه حلو بإبرة التقفيل عشان ما يتفكش منك. انا كده ثبت الخيط وقصيته. تمام. السطر التاني بدايته هترتفعي سلسلتين 1 2 وهنا هنزود هنشتغل على اول عمود عمودين 1 وعلى نفس العمود كده بتشتغلي العمود التاني. بعد كده بتروحي على العمود اللي بعده تزودي برضه وتشتغلي عليه عمودين 1 2 وده اللي هيتكرر معاكي لحد اخر السطر. بتشتغلي على كل عمود عمودين. هتشتغلي كده على كل عمود عمودين ونرجع نكمل. اخر السطر التاني بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمودين بتقفلي بمنزلقة على اول عمود. اسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليه. احنا كده في السطر التاني عندنا ارتفاع سلسلتين زائد 22 عمود بلفة، يعني يزيد عدد الأعمدة الضعف. انت برضو هنا عدد الأعمدة هيزيد معاك الضعف حسب أعمدة السطر الأول. السطر التالت بدايته بترتفعي السلسلتين وهنا هنزود على أول عمود هنشتغل عليه عمودين 1 2. العمود التاني مش بنزود عليه، بنشتغل عليه عمود واحد بس، وده اللي هيتكرر معاكي لاخر السطر. بتزودي على العمود وتشتغلي عليه عمودين والعمود اللي بعده بتشتغلي عليه عمود واحد بس. هتكرري كده عمودين على العمود واللي بعده عمود واحد لحد اخر السطر. اخر السطر التالت بعد ما اشتغلتيه هيبقى عندك على اخر عمود عمود واحد بس. هتقفلي بمنزلقة على العمود. تمام. تدخلي كده وتقفلي بمنزلقة. واحنا كده في السطر التالت عندنا ارتفاع سلسلتين زائد 33 عمود بلفة. لو انت شغالة المقاس اطفال فممكن كده ما تشتغليش معايا تزايد في السطر الجاي، يبقى ده كده اخر سطر معاكي. تمام. اما لو شغالة زيي او مقاس اكبر فبتكملي معايا في التزايد في السطر الجاي. هترتفعي في السطر الرابع سلسلتين وهنا هنزود على اول عمود نشتغل عليه عمودين 1 2. العمودين اللي بعده هنشتغل على كل عمود منهم عمود 1 وعلى العمود اللي بعده عمود.
وده اللي بيتكرر معاكي لحد اخر السطر. بنزود على عمود 1 2 والعمودين اللي بعده مش بنزود عليهم، بنشتغل على كل عمود منهم عمود 1 وعلى العمود اللي بعده العمود التاني. هتكرري كده لحد اخر السطر، بتشتغلي عمودين على عمود وبعد كده عمودين على كل عمود. اخر السطر الربع بيبقى عندك عمودين، وعلى اخر عمودين بيبقى عندك على كل عمود بتشتغلي عمود. تمام، احنا كده في السطر الرابع عندنا ارتفاع سلسلتين زائد 44 عمود. تمام، لو نشغل عدد اعمدة اكتر فهيزيد معاكي عدد الاعمدة في السطر ده. احنا عندنا الغرزة اللي هنشتغلها دلوقتي تكرار لسطرين 2، والغرزة هنا من مضاعفات العدد 3، فانت هتعدي عدد الاعمدة وتشوفي يقبل الاسم على 3 ولا لا. لو يقبل الاسم على 3 خلاص، لو ما يقبلش هتشتغلي هتزودي عمود، او لو فاضلك عمود واحد بس فهنعتبر سلسلتين الارتفاع دول عمود. تمام، انا هنا هعتبر سلسلتين الارتفاع اول عمود، يبقى انا هنا هعتبر سلسلتين الارتفاع اول عمود، فكده هيكملوا معايا 45 عمود. لما نشتغل بقى الغرزة على 3 فالغرزة هتتكرر معايا في السطر 15 مرة، انت هتتكرر حسب عدد الأعمدة اللي كانت في السطر الأول. احنا هنا هنغير اللون. تمام، لما هنغير اللون هندخل بالإبرة على أول عمود، وهتكوني عاملة عقدة البداية في اللون اللي هتشتغلي بيه السطر الأول من الغرزة. تمام، احنا عندنا الغرزة زي ما قلتلك بتتغير اللون فيها كل سطر. هتسحبي زي ما انت شفتي كده، سحبنا عقدة البداية باللون الجديد تسحبيها كده وتعديها من على الخيط. بعد كده بقى بتضيقي الخيط اللي هو كنا شغالين بيه السطر اللي تحت، يبقى احنا كده غيرنا اللون. انا هنا اعتبرت السلسلتين الارتفاع دول اول عمود، يعني لما هرتفع هعتبر اشتغلت عمود على العمود اللي هو ارتفاع السلسلتين، وتاني عمود هشتغله على العمود الاول. تمام، اما انت لو عدد الاعمده عندك ارتفاع سلسلتين وعدد الاعمده نفسه يقبل الاسم على 3، فلما هترتفعي السلسلتين هتعتبري ارتفعتيهم على اول عمود، وتاني عمود هتشتغلي على تاني عمود. تمام، فانا هنا هرتفع السلسلتين باعتبارهم عمود اشتغلته على ارتفاع السلسلتين اللي كده بقى عندي هو أول عمود. أما لو انت عندك عدد الأعمدة يقبل الاسم فخلاص بتتجاهلي السلسلتين وبتعتبر السلسلتين دول ارتفعناهم على أول عمود. تمام، أنا هنا هاخد لفة على الإبرة وهشتغل عمود على أول عمود. انت بقى لو عندك عدد الأعمدة يقبل الاسم على 3، تمام، فهتشتغلي العمود التاني على تاني عمود. كده مفهومة؟ تمام، هنضيق بقى الخيط ده عشان نظبطه. انا كده اشتغلت يعتبر غرزة كلاستر من عمودين اللي هي غرزة تناقص، يعني ارتفعت السلسلتين باعتبارهم عمود واشتغلت عمود، فكده زي ما انت شايفة كده باينة غرزة كلاستر. الغرزة عبارة عن غرزة كلاستر سلسلتين 1 2، وبنسيب عمود وبنكرر بنشتغل غرزة كلاستر من عمودين بنشتغلها على كل عمود. أول عمود بتشتغليه بتاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، التاني بتاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، بيبقى عندك 3 لفات بتاخدي ال3 مع بعض بسحبة واحدة. دي كده غرزة الكلاستر. بعدها سلسلتين هتاخدي لفة على الإبرة والغرزة تتكرر معاكي، فبتسيبي عمود. احنا كده شغالين اهو على 3 أعمدة، العمودين اللي اشتغلنا عليهم الغرزة والعمود اللي بنسيبه. بعد كده بقى بتسيبي العمود وتشتغلي غرزة الكلاستر، وهي سهلة خالص. بتشتغلي العمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وعلى العمود اللي بعده تشتغلي تاني عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وتاخدي ال3 لفات مع بعض. بعد ما بتقفليها بتشتغلي سلسلتين، تسيبي عمود وتشتغلي غرزة كلاستر من عمودين بنشتغلها على كل عمود عمود، ونسيب من كل عمود لفة على الإبرة، فبيبقى عندنا 3 بناخدهم مع بعض بسحبة واحدة وسلسلتين، وهو ده اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. وده السطر الأول من الغرزة، عبارة عن إن انتي بتسيبي عمود وتشتغلي على العمودين غرزة كلاستر من عمودين، تقفليها وتشتغلي بعدها سلسلتين، وبتفضلي تكرري كده لحد ما توصلي لحد آخر السطر. تمام، بعد ما كررتي وصلتي لآخر السطر هتلاقي عندك بعد السلسلتين عندك عمود، ده اللي هو هيبقى فرق ما بين الغرزة والغرزة اللي بعدها. تمام، احنا هنا كنا شابكين الخيط وسايبينه، الخيط ده بتقفليه عشان ما يشبكش معاكي وانت شغاله. تمام، كده احنا وصلنا لنهاية السطر الأول من الغرزة. هنا بقى هنغير اللون ونشتغل باللون اللي كنا شغالين بيه السطر اللي تحت. تمام، فبتجيبي الخيط كده ترجعيه مكانه
عشان الخيط ما يتكعبلش معايا. وهنا بنقفل على اول عمود عشان دي غرزة كلاستر، فبنقفل على اول عمود. تسحبي الخيط باللون الجديد، تمام، وتعدي كده وتثبتي بقى الخيط ده، تضيقيه عشان يبقى كده ايه اللون مش باين معانا. هنضيق بقى الخيط، وهنا هنقص الخيط اللي كنا واخدينه تحت الشغل اللي كنا شابكين. بعد ما غيرنا اللون هنشتغل السطر التاني من الغرزة، واحنا عندنا السطر التاني من الغرزة مفيهوش ارتفاع، لاننا هنشتغل على السطر اللي كنا شغالينه اللي هو السطر الرابع، تمام. يعني بنسيب سطر ونشتغل على السطر اللي تحته، وبنشتغل على العمود اللي كنا سايبينه. احنا هنا كنا سايبين عمود وبعدين اشتغلنا الغرزة، هو ده اللي هنشتغل عليه 3 أعمدة. فانت هتاخدي لفة على الإبرة، يبقى هنا مفيش ارتفاع، تمام. هتاخدي لفة على الإبرة وهننزل على السطر اللي تحت. هنا بقى هتاخدي معاكي الخيط تحت اول عمود بس عشان تعرفي تضيقي وتظبطي. هتشتغلي كده 3 أعمدة، هتشتغلي كده اول عمود، يبقى احنا نزلنا السطر واشتغلنا عليه العمود. تظبطي بقى الخيط كده وخلاص، بناخده وبنسيبه وبنشتغله العمودين التاني ده كده في اول السطر يعني. هتشتغلي كده 1 2 وكنا شغالين 1، فكده بقى اشتغلنا 3. اشتغلنا 3 أعمدة على العمود اللي كنا سايبينه، والسطر كله هيمشي معانا 3 أعمدة على العمود اللي كنا سايبينه في السطر اللي قبل ده. هيبقى كده احنا عندنا اهو سلسلتين تحتهم عمود، هتشتغلي عليه 3 أعمدة، 1 2 3. تروحي على العمود اللي كنا سايبينه اللي هو تحت السلسلتين، تمام. هتشتغلي عليه 3 أعمدة، 1 2 3. واحنا عشان بقى بننزل سطر فالغرزة بتبان معانا بتدي بروز بالشكل الجميل ده، تمام. يبقى احنا هنا السطر كله هيبقى 3 أعمدة، والتلات أعمدة بين الغرزة اللي بتتكرر معانا هي ال3 أعمدة، والتلات أعمدة بنشتغلها على العمود اللي كنا سايبينه في السطر اللي تحت. 1 2 3. هتكرري كده على العمود اللي سايبينه تحت 3 أعمدة، وبيتكرر كده لحد آخر السطر، وأنا هاجي أشتغل معاكي آخر 3 أعمدة. بعد ما كررتي السطر كله ومشى معاكي 3 أعمدة على العمود اللي في السطر اللي قبل ده، هنشتغل على آخر عمود أهو 3 أعمدة، 1 2 3. ده كده السطر التاني من الغرزة، نهايته ان احنا بنقفل بمنزلقة بنفس اللون على اول عمود. اول عمود باين معانا اهو، تمام، عشان هو طبعا باين من تغيير اللون. هتدخلي كده وتسحبي الخيط وتعدي من على اللفة اللي عليك بمنزلقة. يبقى السطر التاني من الغرزة 3 أعمدة على العمود اللي تحت. كده الغرزة لسه ما بانتش معانا، انا هشتغل معاكي سطرين الغرزة مرة كمان، وهما دول اللي بيتكرروا معاكي بنفس قفلة السطر ونفس البداية، تمام. عشان احنا هنا عندنا الغرزة سهلة، لكن البداية والنهاية هي اللي تركزي فيها. احنا دلوقتي هنغير اللون، يبقى نهاية السطر التاني من الغرزة قفلنا بنفس اللون اللي اشتغلنا بيه السطر التاني. السطر الأول من الغرزة بدايته إن احنا بنسيب أول عمود وبنشتغل على تاني عمود. هتدخلي كده منزلقة بنفس بقى باللون اللي كنت شغالة بيه السطر الأول، وتسحبي الخيط، تمام. ضيقي بقى الخيط اللي كان تحت. كده احنا بقى هنبدأ السطر من على تاني عمود، هنشتغل غرزة كلاستر من عمودين زي تحت، فبتبقى بداية السطر ارتفاع سلسلتين 1 2، وبتشتغلي على تاني عمود عمود، فكده بتبان معانا غرزة كلاستر، تمام. يبقى احنا كده سيبنا أول عمود واشتغلنا الغرزة على التاني والتالت. بعد ما قفلتي غرزة الكلاستر بتشتغلي سلسلتين. هنا تحت بقى هتبان معانا، تحت كنا شغالين على أعمدة، أما هنا بنشتغل على ال3 أعمدة. هنا بنسيب أول عمود عشان ده اللي هنيجي نشتغل عليه ال3 أعمدة بتوع السطر التاني اللي من الغرزة. هتسيبي أول عمود وتشتغلي غرزة كلاستر من عمودين، عمود على التاني وعمود على التالت، وبتاخدي اللفات وبتشتغلي سلسلتين، وتكرري تسيبي أول عمود من التلاتة، وبنشتغل الغرزة على التاني والتالت. على العمود التاني بتشتغلي عمود تسيبي منه لفة، وعلى التالت عمود تاخدي لفتين وتسيبي لفة وتاخدي اللفين، وبعد غرزة الكلاستر بتشتغلي سلسلتين. هي دي الغرزة، غرزة كلاستر سلسلتين، واحنا هنا بنسيب أول عمود، تمام. تاخدي بالك كده ان العمود اللي بنسيبه هو الأول، وتشتغلي غرزة كلاستر على التاني والتالت،
وتقفليها وتشتغلي سلسلتين. هتكرري كده لحد آخر السطر وأنا هاجي أقفل معاكي السطر. آخر السطر الأول من الغرزة بعد ما بتشتغلي غرزة الكلاستر والسلسلتين، احنا تحت هنا دخلنا بمنزلقة على تاني عمود، فكده يعتبر سايبين أول عمود ما اشتغلناش عليه. تمام. لما بتيجي تقفلي السطر الأول بعد السلسلتين بتقفلي بمنزلقة على العمود. تمام. هتدخلي كده وتجيبي بقى اللون اللي كنت شغالة بيه السطر التاني من الغرزة وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي عليه. تمام. يبقى احنا السطر الاول من الغرزة بنقفل بمنزلقة على العمود. تمام. عشان لما نيجي نشتغل اول عمود يبقى الراس بتاعته نفس اللون. تمام. هنيجي بقى نشتغل السطر التاني من الغرزة. يبقى انت كده عرفتي ان السطر الاول من الغرزة نهايته بنقفل بمنزلقة باللون اللي هنشتغل بيه السطر الجديد، بنقفل بمنزلقة على اول عمود. وهتاخدي لفة على الابرة وبتاخدي معاكي الخيط تحت الشغل تحت اول عمود بس، وتنزلي على اول عمود اللي هو سيبناه تحت تشتغلي عليه 3 أعمدة. عمود، 2، 3. تمام. وتظبطي بقى الخيط ده كده واللون ده السطر ده بالذات بتظبطي اللون كده عشان ما يبقاش فيه فرق لون. تمام. كده اشتغلنا 3 أعمدة فين؟ على أول عمود. بتكرري تروحي على تنزلي كده تحت السلسلتين، تروحي على العمود الأول اللي في السطر اللي قبل ده وتشتغلي عليه 3 أعمدة. 1، 2، 3. يبقى احنا هنا ما عندناش ارتفاع، تاخدي بالك كده مفيش ارتفاع للسطر، احنا قفلنا منزلقة واشتغلنا ال3 أعمدة على العمود الأول. هو ده بقى اللي هيكرر معاكي لحد آخر السطر، انك بتروحي على العمود الأول. تمام. تنزلي له كده وتشتغلي عليه 3 أعمدة. 1، 2، 3. يعني السطر من الأول من الغرزة غرزة كلاستر سلسلتين، والسطر التاني 3 أعمدة بنشتغلهم على أول عمود تحت. تمام. هتكرري كده لحد آخر السطر وأنا هاجي أشتغل معاكي آخر 3 أعمدة. بعد ما كررتي والسطر كله مشى معاكي 3 أعمدة على أول عمود في السطر التاني من الغرزة. تمام. كده جينا لآخر السطر هنشتغل ال3 أعمدة فين؟ احنا هنا كنا في أول السطر داخلين بمنزلقة على تاني عمود. تمام. قافلين بمنزلقة على العمود ودخلنا كمان بمنزلقة، فهنروح نقفل نشتغل ال3 أعمدة على العمود الأول. هننزل تحت المنزلقة، يعني هي المنزلقة فوقه كده، فهتدخلي كده على العمود، على العمود برضو بس هيبقى فوقيه منزلقة. هتشتغلي عليه 3 أعمدة. 1 وتدخلي تاني على العمود، 2، 3. يبقى احنا كده اشتغلنا 3 أعمدة على العمود بس راعينا ان فوقيه في منزلقة. تمام. اشتغلنا كده آخر 3 أعمدة في السطر. لما بتيجي تقفلي السطر التاني بتقفليه بنفس اللون. تدخلي كده على العمود اهو، العمود الأول، تشتغلي كده منزلقة. تمام. ده كده السطر التاني من الغرزة، وهما دول السطرين انت كده حفظتي البداية بتاعت السطر ونهايته. تمام. لما بتيجي بقى تشتغلي السطر الأول من الغرزة بتغيري اللون وبتدخلي بمنزلقة على تاني عمود وبتكرري نفس اللي اشتغلي. هما دول السطرين اللي بيكرروا معاكي لحد ما توصلي للجزء ده في القدم. تمام. احنا هنا هنشتغل عدد من السطور نكرروا السطرين تفضلي تكرري فيهم لحد ما توصلي للجزء ده اللي هو القدم. هتبتدي كده الرقبة تبان معانا. تمام. هوريها لك والقدم مش ملبوسة عشان تبان معاكي اكتر. هتكرري كده، احنا زي ما انت شايفة القدم كده الرقبة عليت معانا، هتشتغلي لحد الجزء ده كده قبل علو الرقبة. تمام. هتكرري بقى عدد السطرين دول. فانا هنا كررت السطرين اللي هما سطرين الغرزة 9 مرات، انت هتكرريهم هيطلعوا معاكي حسب المقاس وحسب سمك الخيط وبرضه حسب مسكة ايدك للإبرة. تمام. هتكرري كده وده كده هيبقى وصلنا كده ان احنا اشتغلنا الجزء الاول من السليمة. انا كده كررت الغرزة اللي هي سطرين 9 مرات، واخر سطر اشتغلته السطر اللي هو عبارة عن 3 أعمدة. تمام. عشان ده اللي هنشتغل عليه بعد كده. يبقى انت لما بتكرري اخر سطر بيبقى اللي هو عبارة عن 3 أعمدة، يعني السطر التاني من الغرزة. فانا كررتها 9 مرات. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9. وصلت معايا للجزء اللي حددتهولك. انت عدد السطور اكتر او اقل، المهم بتوصلي للجزء اللي حددتهولك.
تمام. دلوقتي بقى هنشتغل الجزء التاني من السليبر او الهاف بوت اللي هو هيبقى الجنبين والقدم من تحت، وده هيبقى عبارة عن سطور من الأعمدة رايح جاي. هحدد لك دلوقتي بدايتها ونهايتها. قبل ما نبدأ احنا هنا كده قفلنا السطر خلاص، تمام. فهتاخدي لفة على الإبرة وهتسحبي الخيط وبتقصيه، تمام. قبل ما تقصيه بقى بتثبتي اللفة لتحت كده وبتكوني سايبة حتة فتلة، دي هناخدها تحت الشغل واحنا شغالين، تمام. اما الخيط اللي كان في السطر اللي تحت اللون ده بتقصيه وبتثبتيه تحت الأعمدة كويس بإبرة التقفيل. ودلوقتي بقى هنحدد الجزء اللي احنا هنبدأ فيه السطر وننهي، تمام. قبل ما نحدد احنا هنا عندنا بداية السطر زي ما انت شايفة بتمشي معانا كده، تمام. يعني بداية السطر كانت هنا زي ما انت شايفة مع السطور وصلت لهنا كده، فانت بتظبطي كده الشغل عشان الجزء ده يبقى عندك من تحت، عشان لو في اخت مبتدئة او حاجة التقفيل يبقى من تحت ما يبقاش باين معاكي. فانا زي ما انت شايفة ظبطته طلع النهاية عندي هنا، تمام. ودلوقتي هنحدد المكان. فاحنا عندنا المكان هنسيب 4 من الأربع أعمدة، وهنسيب عمود من اللي قبلها وعمود من اللي بعدها، وهيبقى ده كده الجزء اللي هيبقى مفيهوش شغل. والسطور هتبدأ بقى السطر هيبدأ معانا رايح جاي من أول ما أحددلك. فانت هتجيبي ماركر أو أي حتة خيط كده وبتظبطي الشغل بالشكل اللي انت شايفاه ده، تمام. احنا هنا هنعد كده وهنسيب ال4 من ال3 أعمدة، فهتركبي الماركر على تاني عمود هنا. سيبي عمود اهو وهتركبيه على العمود. بعد كده بتعدي 4 من ال3 أعمدة، 1 2 3 4، وبتركبي الماركر على تاني عمود بعد الرابع 3 أعمدة. هو ده الجزء اللي مش هنشتغل عليه، مش هنشتغل على العمود وعلى الأربعة، 1 2 3 4 من ال3 أعمدة وعلى العمود. لا، هنشتغل كده الأعمدة لحد اللي عليهم العلامة. لو انت شغاله مقاس اطفال فممكن تحددي ان انت سايبه 3 من ال3 اعمده وعمود من هنا وعمود من هنا بس، تمام. وبرده لو المقاس كبير مثلا 43 مثلا ممكن برضه تسيبي 5 بدل 3 بدل 4. هنا بقى هنركب الماركر على العمود التاني اللي عليه العلامه، هنركب الخيط. فبتعملي عقده البدايه وبتسحبي الخيط كده وبنشيل الماركر ده بقى، تمام. يبقى احنا ركبنا الخيط على تاني عمود. هترتفعي سلسلتين ودول مش هيتحسبوا معانا عمود، دول سلسلتين ارتفاع. وطالما سلسلتين ارتفاع يبقى هندخل نبدأ أول عمود من على تاني عمود برضه اللي دخلنا فيه عقدة البداية. وهتاخدي معاكي الخيط تحت الشغل وتشتغلي على كل عمود عمود، تمام. احنا هنا عندنا 3 أعمدة، هتشتغلي على كل عمود من ال3 عمود وتكرري كده لحد ما توصلي لحد الجزء ده كده اللي هو فيه نهاية السطر. انا هاجي اشتغل معاكي العمود ده عشان هوريكي هتشتغلي ازاي. كده انا اشتغلت على كل عمود لحد تالت عمود اهو، تمام. وصلت للمنزلقة. هنشتغل عمود تحت المنزلقة، بتدخلي كده تحت المنزلقة وتشتغلي عمود عشان ما يبقاش فيه فراغ بين العمود اللي على العمود التالت والعمود اللي على العمود الاول، ما يبقاش عندك فراغ. فتشتغلي تحت المنزلقة وترجعي تاني بقى وانتي واخده معاكي الخيط تحت الشغل تشتغلي على كل عمود 1 وعلى العمود التاني وعلى التالت، وبتبقي واخدة معاكي الخيط تحت الشغل وبتشتغلي كده. واخر عمود بتشتغليه على تاني عمود اللي هو عليه المارك. اخر السطر بعد ما اشتغلتي على تاني عمود كده احنا اشتغلنا على تاني عمود وفاضل عمود وبعدين 1 2 3 4 من ال3 أعمدة والعمود، تمام. هو ده السطر اللي هيتكرر معاكي انك هترتفعي السلسلتين وتشتغلي على كل عمود ومش بتشتغلي على ارتفاع السلسلتين. انا هنا عدد الأعمدة عندي ارتفاع سلسلتين و32 عمود، انت هيختلف عندك حسب ما انت شغالة عدد الأعمدة. يبقى السطر اللي هيكرر معاكي بترتفعي سلسلتين وبتلفي الشغل وبتشتغلي على أول عمود، تمام. عشان احنا عندنا السلسلتين دول سلسلتين ارتفاع. هتشتغلي على أول عمود وعلى التاني عمود وبتكرري كده على كل عمود ومش بتشتغلي على ارتفاع السلسلتين. آخر عمود بتشتغليه على آخر عمود. أنا كده اشتغلت على كل عمود وآخر عمود اشتغلت على آخر عمود، مش بنشتغل على تاني سلسلة، دول كده سلسلتين ارتفاع بس. فانتي بتفضلي تكرري في السطر ده لحد ما توصلي لقبل طول القدم بقيمة 3 سطور. بتسيبي 3 سطور، تمام. ودول ال3 سطور اللي هنعمل عليهم تناقص عشان ما يبقاش فيه بوز في الهاف بوت من عند الكعب الرجل، تمام. فانا هنا زي ما انت شايفة كده
اشتغلت 9 سطور وبعدين اشتغلت 3 سطور تناقص. 1 تمام زي ما انت شايفة كده، ده آخر سطر اللي كان 3 أعمدة، من بعده أول سطر أهو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 دول اشتغلتهم رايح جاي. بعد كده عملت التناقص على 3 سطور. 1 2 3 يعني أنا كده الإجمالي عندي 12 سطر في الجزء ده. انت طبعا عدد السطور هيختلف برضو في الجزء ده، لأن الجزء ده برضو بنكبر فيه، بنزود في السطور أو بنقلل حسب المقاس وحسب سمك الخيط وحسب ماسكة ايدك. فانا دلوقتي هشتغل السطور اللي رايح جاي دول، هكملهم 9 سطور وانت هتكمليهم لحد ما تبقي سايبه قيمه 3 سطور وهنرجع نكمل مع بعض. انا كده كملتهم 9 سطور. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 انت عدد السطور عندك هيختلف زي ما قلت لك، اهم حاجه تكوني سايبه قيمه 3 سطور اللي هنعمل عليهم التناقص. واحنا هنا هنعمل التناقص في النص كده على 6 اعمده. فاول حاجه هتتني الشغل بالطريقه دي كده، بدايه السطر تبقى قدام نهايته تمام، وده كده هيبقى العمود اللي في النص عندك. فهتجيبي ماركر او اي حته فتله وتحطي عليها الماركر كده على العمود تمام. يبقى ده كده نص الشغل عندنا، نص السطر. احنا هنا هنعمل تناقص على العمود اللي على ال3 أعمدة اللي قبل العلامة، 1 2 3، وعلى العمود اللي عليه العلامة، وعلى العمودين اللي بعد العلامة، يعني هنعمله على 6 أعمدة تمام. أول حاجة بترتفعي السلسلتين وبتلفي الشغل وبتشتغلي على أول عمود عمود، وبتكرري كده على كل عمود عمود لحد ما بتبقي سايبة قبل العلامة اهي، بتسيبي قبلها 3 أعمدة، 1 2 3، آخر عمود بيبقى كده بتشتغليه ويبقى عندك 3 أعمدة وبعدهم العمود اللي عليه العلامة. أنا كده اشتغلت 13 عمود وبقى عندي هنا 1 2 3 وبعدين العمود اللي عليه العلامة و1 2، هم دول ال6 أعمدة اللي هتعملي عليهم تناقص تمام. أول حاجة بعد ما اشتغلتي آخر عمود تشيلي ماركر بعد كده أو العلامة وبتشتغلي 6 غرز حشو على كل عمود غرزة حشو. 1 2 3 4 5 6 غرز حشو على كل عمود غرزة حشو. نرجع تاني نشتغل على كل عمود عمود، هتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد ما توصلي لحد آخر عمود، ومش بتشتغلي على ارتفاع السلسلتين تمام. أنا كده اشتغلت على كل عمود عمود، فبقى عندي 13 عمود، 13 عمود في الآخر و13 عمود في الأول، يعني كده يبقوا 26 عمود، والست أعمدة اللي عملت عليهم التناقص يبقوا 32، يعني كده السطر برضه ارتفاع سلسلتين وعندنا 32 غرزة تمام. انت بقى عدد الأعمدة عندك هيختلف في البداية والنهاية حسب عدد الأعمدة اللي كنت شغلاها برضه في الأول. السطر التاني من التناقص بترتفعي سلسلتين وبتلفي الشغل وبتشتغلي على أول عمود عمود وبتكملي كده على كل عمود عمود، وآخر عمود بتشتغليه على العمود اللي قبل غرزة الحشو الأولى. أنا كده اشتغلت على كل عمود عمود فبقى عندي 13 عمود تمام. هنشتغل دلوقتي على ال6 غرز حشو دول تناقص، فهنجمع كل غرزتين مع بعض. تدخلي على أول غرزة حشو تسحبي اللفة وتسيبيها على الإبرة، على التانية تسحبي اللفة وتسيبيها على الإبرة، عندك 3 لفات بتاخديهم ال3 مع بعض بسحبة واحدة، كده اختصرناهم لغرزة واحدة. الاتنين اللي بعدهم اللي هي غرزة الحشو التالتة بنسحب اللفة ونسيبها على الإبرة، وغرزة الحشو الرابعة بنسحب اللفة ونسيبها على الإبرة وناخد ال3 لفات مع بعض، فكده برضو اختصرناها الغرزة. الخامسة والستة بناخد اللفات كده ونسيبهم على الإبرة وتاخدي اللفات مع بعض، فكده بعد ما كان عندنا 6 غرز حشو بقوا 3، 1 2 3. بنرجع تاني نشتغل على كل عمود عمود، فهتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد آخر عمود بتشتغلي عليه عمود، وتبدأي بقى في السطر التالت من التناقص، فبترتفعي السلسلتين وتشتغلي على كل عمود عمود، وآخر عمود هيبقى على اللي قبل غرزة الحشو. أنا كده كملت السطر وارتفعت للسطر التالت من التناقص واشتغلت على كل عمود عمود لحد أول غرزة حشو هتقابلك تمام. هنا هنجمع ال3 غرز حشو بغرزة واحدة، فهتدخلي على كل غرزة منهم تسحبي اللفة وتسيبيها عليها كده. أول واحدة 2
تلاتة. هيبقى عندك 4 لفات، بتسحبي ال4 كده مع بعض بسحبة واحدة. تمام كده احنا جمعناهم في غرزة واحدة. بعد كده بترجعي تشتغلي على كل عمود عمود، هتشتغلي كده عدد الأعمدة اللي بيبقوا عندك في آخر السطر. بتشتغلي على كل عمود عمود لحد آخر عمود. زي ما انت شايفة كده الجزء ده نزل معانا، هو ده اللي بيخلي مفيش بوز عند كعب الرجل. كده اشتغلنا 3 سطور التناقص، وكده وصلنا لطول القدم. دلوقتي هنقفل الجزء اللي من ورا كده. تمام، فهتجيبي هخلي كده وش الشغل قدامك اهو، وتتني اخر سطر عندك، تتنيه على 2 كده بحيث ان بدايته تبقى قدام نهايته بالظبط كده. تمام، عشان لما نقفل ونيجي نعدل الشغل يبقى التقفيل من جوه، بيبقى ده كده الشكل عندك. اول حاجه هتدخلي كده الابره ما بين السلسلتين الارتفاع وما بين وتسحبي الخيط. دخلناها كده ونسحب بقى اللفه. احنا كده دخلناها ما بين ارتفاع السلسلتين والعمود وسحبنا الخيط، وهتقفلي كده. تمام، بعد كده هنشبك اول عمود في اول عمود من الناحيه التانية، تاني عمود في تاني عمود من الناحيه التانية، وهنشبكهم بغرزه حشو. تمام، عايزه تشبكيهم بمنزلقه بتشبكيهم. اول حاجه بتدخلي على العمود الاول اللي قدامك، وتدخلي الابره برضو على العمود الاول اللي في الناحيه التانية اللي قدامه بالظبط، يعني تسحبي الخيط وتاخدي اللفتين مع بعض بسحبه واحده كده، قفلنا عليهم بغرزه حشو. على العمود التاني بتدخلي بالابره وتكوني داخله برضو بالابره تدخليها كده على العمود التاني بالظبط، وتسحبي الخيط وتاخدي اللفتين مع بعض على العمود التالت وعلى العمود التالت اللي قدامه بالظبط، تسحبي الخيط وتقفلي عليهم بغرزة حشو. كده بنقفل بالشكل اللي انت شايفاه ده. تمام، ما بيبقاش بقى باين معانا التقفيل ولا حاجه. هتقفلي بالشكل ده، عرفتي انك بتدخلي الابره على العمودين، العمود الرابع والعمود الرابع اللي قدامه، العمود الخامس والعمود الخامس اللي قدامه، ولما بتسحبي اللفه بتقفلي بغرزه حشو او منزلقه. هتكرري كده لحد الاخر. بعد ما قفلتي اخر غرزه بنشتغلها منزلقه ومش حشو. بتدخلي الابره كده على العمودين قدام بعض وتسحبي الخيط وبتعديه من على اللفه اللي على الابره. كده قفلنا بمنزلقه. بعد كده بتاخدي لفه على الابره كانك اشتغلتي سلسله يعني، وبتسحبي الخيط وبتسيبي حته خيط صغيره كده عشان دي هنقفل بيها، وبعد كده بتقصي الخيط. بعد ما بتقصي الخيط بتثبتي اللفه كده لتحت. تمام، عشان تبقى في سوى السطر، وبتقفلي بإبرة التقفيل تحت غرز الحشو. بعد كده بقى بتعدلي الشغل، ولما بتعدلي الشغل بيبقى ده كده شكله متقفل حلو اهو، وكمان عاطينا دوران، والدوران ده مش بيخلي فيه بوز في كعب الرجل من ورا. تمام، كده احنا خلصنا المرحلة الأولى والمرحلة التانية في الهبوط، فاضل المرحلة الأخيرة اللي هي الرقبة. دلوقتي هنشتغل أول سطر في الرقبة، وأول سطر في الرقبة هيبقى السطر الأول من الغرزة. تمام، هنشتغله ونشتغل 3 سطور من الغرزة، وبعدين نشتغل الجزء اللي فوق اللي هو هيبقى بغرزة العمود الأمامي والخلفي عشان الرقبة تتضم معايا. أول حاجة بتكوني عاملة عقدة البداية. تمام، وهنا هنركب عقدة البداية على قفلة السطر مطرح ما قفلنا كده. تمام، هتدخلي كده وتسحبي الخيط وتعديه. تمام، وهترتفعي سلسلتين اللي هما أول عمود من الغرزة، 1 2، وتشتغلي تحت السلسلتين الارتفاع العمود التاني من غرزة الكلاستر. تمام، هتقفليها وتشتغلي سلسلتين. يبقى احنا أول غرزة اشتغلنا ارتفاع سلسلتين على قفلة السطر، وأول عمود اللي هو تاني عمود من غرزة الكلاستر اشتغلناه تحت سلسلتين الارتفاع. تمام، ركزي بقى معايا كده عشان تعرفي احنا هنشتغل فين بالظبط. هنا فوق العمود كده اهو. تمام، ده عندنا كده هنعتبره سطر، اللي هي الفتحة الصغيرة دي اللي بتبقى فوق العمود، وتحت العمود هنعتبره سطر، وفوق السلسلتين هنعتبره سطر برضه. يعني دول كده هيبقى هما دول اللي زي ما هتشتغلنا الغرزة على 3 أعمدة، دول اللي هيبقوا ال3 اللي هنشتغل عليهم الغرزة. فاحنا كده اشتغلنا، هنسيب الفتحة الصغيرة دي وهنشتغل العمودين بتوع غرزة الكلاستر، 1 تحت العمود أو تحت ارتفاع السطر يعني عشان ما تتلخبطيش. تمام، و1 جوه الفتحة الصغيرة دي. كده اشتغلنا غرزة الكلاستر. سيبنا الفتحة دي اللي هنيجي نشتغل فيها ال3 أعمدة. بعد كده هتشتغلي سلسلتين، وهنا برضو
هنعتبر احنا كده اشتغلنا على الفتحة، فهنعتبر السلسلتين دول سطر والفتحة الصغيرة سطر والعمود سطر، فهنسيب السلسلتين او هنسيب الارتفاع ده نقول عليه ارتفاع بقى، هنسيب الارتفاع وندخل على الفتحة الصغيرة دي كده اللي بتبقى فوق العمود، تشتغلي اول عمود من غرزة الكلاستر، وتحت الارتفاع تاني عمود من غرزة الكلاستر، وتشتغلي السلسلتين. تمام، وهو ده اللي بيتكرر معاكي، عندنا فتحة عندنا ارتفاع عندنا فتحة، بندخل بنسيب الفتحة دي اللي هنيجي نشتغل فيها العمود. تمام، هنيجي نشتغل فيها التلات أعمدة، تدخلي كده تحت ارتفاع السطر تشتغلي أول عمود، وجوه الفتحة الصغيرة دي تشتغلي تاني عمود وتقفلي عليه وسلسلتين. هشتغلها معاكي مرة وانتي بتكمليها وبتبقي عارفة كده ان احنا عندنا التلات سطور اللي بنشتغل عليهم، يعني التلات غرز اللي بندخل جواهم بنسيب ارتفاع وبنشتغل على الفتحة وعلى الارتفاع اللي بعده، وساعتها بقى هنسيب الارتفاع والفتحة دي اللي هنيجي نشتغل عليها، يعني مرة هنشتغل التلات أعمدة تحت الارتفاع، ومرة بيجي بقى معانا ان احنا بنشتغلهم زي هنا كده جوه الفتحة. فهتسيبي الارتفاع وعندك الفتحة وعندك الارتفاع، هتشتغلي أول عمود من غرزة الكلاستر وتاني عمود تحت الارتفاع، وبعد كده بتشتغلي سلسلتين. تمام، هتكرري كده لحد ما توصلي لحد هنا. انا هاجي اشتغل معاكي بقى عشان اوريكي الجزء ده هنشتغله ازاي. كده انا اشتغلت لحد ما وصلت للعمود اللي هو كان اول سطر عندنا. تمام، فكده عندي 1 2 3 4 5 6 7 8. كده الغرزة اتكررت في الجزء ده 8 مرات. انت هتتكرر عندك اكتر او اقل حسب عدد السطور اللي اشتغلتيها. تمام، هنا بقى هنشتغل على الجزء اللي هو عبارة عن 3 أعمدة. فبعد السلسلتين بتشتغلي على تاني عمود اللي احنا كنا اشتغلنا عليه اخر عمود، يعني هنشتغل عليه تاني. تمام، هتشتغلي اول عمود من غرزة الكلاستر على تاني عمود، وبتشتغلي العمود التاني على التالت سلسلتين، والغرزة بقى هنا بتبقى زي ما اشتغلناها تحت، بتسيبي اول عمود وتشتغلي على التاني والتالت غرزة كلاستر سلسلتين، وبتسيبي اول عمود وتشتغلي على التاني والتالت غرزة كلاستر، والسلسلتين طبعا بعد غرزة الكلاستر. انت تحت حفظتي الغرزة من تحت خلاص، تسيبي عمود وتشتغلي على التاني والتالت سلسلتين، وتسيبي عمود وتشتغلي على التاني والتالت سلسلتين. تمام، كده اشتغلنا الجزء اللي هو ايه في وش الرجل من قدام. كده بقى وصلنا ان احنا هنلف ونشتغل بنفس الطريقة اللي اشتغلناها في الجنب ده. فاحنا هنا سايبين عمود اهو، ده اللي هنشتغل عليه التلات اعمدة، فهتدخلي كده يعتبر على العمود التاني. تمام، تشتغلي عليه عمود وده الاول، تحت السلسلتين هتشتغلي العمود التاني من غرزة الكلاستر. يبقى احنا هنا العمودين بتوع غرزة الكلاستر واحد على تاني عمود وواحد جوه ارتفاع السلسلتين. بعد كده بتشتغلي سلسلتين وبتكرري بنفس الطريقة، بنعتبر الفتحة اللي فوق السلسلتين دي ان هي دي اللي هنسيبها عشان نشتغل عليها التلات اعمدة، وهننزل تحت الارتفاع نشتغل اول عمود من غرزة الكلاستر وعلى الفتحة الصغيرة تاني عمود والسلسلتين. تمام، هتكرري بقى بنفس الطريقة لحد ما توصلي لحد اخر السطر. بعد ما قررتي وصلتي للاخر، احنا هنا من بعد ما اشتغلنا على الثلاث اعمدة. تمام، لما جينا بقى نحوت كده اشتغلنا 1 2 3 4 5 6 7 8 8 من الغرزة. هنا بعد السلسلتين هيبقى عندك اللي هو الارتفاع، بتسيبيه وبتقفلي بمنزلقة على أول عمود. لما بتقفلي بقى بمنزلقة على أول عمود بتغيري اللون. تمام، هتشتغلي زي ما كنتي شغالة تحت بالظبط. هتسحبي، هتكوني عاملة عقدة البداية في اللون اللي هتشتغلي بيه السطر التاني. تمام، وهتركبيها كده وتعديها وتسحبي الخيط اللي كنا شغالين بيه السطر. تمام، عشان تضيقي اللون ده. تمام، وهنبدأ بقى نشتغل في السطر التاني من الغرزة. فهنا بقى خلاص انا هشتغل معاكي السطر ده وانت هتكملي بقى سطرين الغرزة بالطريقة اللي كنا بنشتغلها تحت. هتاخدي لفة على الإبرة وهتاخدي أول بس الخيط تحت أول عمود بس زي ما كنا بنعمل تحت. تمام، وهنا بقى هنشتغل التلات أعمدة في الفتحة الصغيرة دي اللي قلتلك سيبيها عشان دي اللي هنشتغل جواها التلات أعمدة. هتشتغلي كده أول عمود
نفس قفلات السطر بتاعت اللي كنت شغالها تحت، نفس البداية والنهاية. كده اشتغلنا اول عمود. خلاص بقى الخيط ده بتسيبيه وبتكمليهم 3 على نفس الفتحة دي كده، كده 2 وكده 3. يبقى احنا كده اشتغلنا اول 3 اعمدة، اشتغلناهم اول 3 اعمدة في السطر، اشتغلناهم على الفتحة الصغيرة دي. تمام. بتظبطي بقى اللون ده زي ما قلت لك عشان ده بيحتاج تظبيط. هتاخدي لفة على الابرة، وهنا برضو احنا هنا تحت السلسلتين كنا سايبين الارتفاع، سواء بقى سايبه ارتفاع سايبه فتحة، هو المكان اللي بتدخلي فيه يا اما تحت الارتفاع يا اما تحت الفتحة. ولما بتدخلي تحت الارتفاع بلاش تشدي الخيط قوي عشان ما يعملش فتحة. تمام. هتشتغلي كده، ده تاني عمود وده تالت عمود، يعني الغرزة برضه عبارة عن 3 أعمدة. بعد كده هتتنقلي على المكان اللي سبتيه، هنا هتلاقيها فتحة، هتشتغلي ايه ال3 أعمدة، 1 2 3. تمام. هتكرري كده بنفس الطريقة على كل مكان سبتيه تحت هتشتغلي عليه 3 أعمدة. تمام. هتشتغلي كده لحد ما توصلي لآخر الجزء ده كده، وانا هاجي اشتغل معاكي بقى في الجزء ده. بعد ما كررتي 3 أعمدة في المكان اللي كنت سايباه، هنا وصلنا للجزء اللي هو بقى هيبقى عند وش الرجل. تمام. فاحنا هنا بنشتغل ال3 أعمدة على العمود اللي هو الأول، يعني احنا هنا عندنا 1 2 3. هتشتغلي ال3 أعمدة على أول عمود، هتنزلي كده وتشتغلي عليه 3 أعمدة، 1 2 3. احنا كده اشتغلنا ال3 أعمدة على أول عمود من التلاتة. هتكرري بقى بنفس الطريقة، هتشتغلي على العمود اللي هو أول عمود من التلاتة تحت، ده اللي تحت السلسلتين زي ما كنا شغالين تحت. على العمود الأول بتشتغلي 3 أعمدة، وبتكرري بقى كده بنفس الطريقة. هنا على العمود الأول بتشتغلي 3 أعمدة في الجزء ده كده، ولما بتوصلي هنا بتشتغلي ال3 أعمدة. تمام. بتشتغلي 3 أعمدة على العمود الأول برضو، وبتحودي بقى، وعلى الفراغ ده بتشتغلي 3 أعمدة، الفراغ ده 3 أعمدة، هنا 3 أعمدة. تمام. هتكرري كده لحد آخر السطر، والخيط ده بتقفليه بإبرة التقفيل تحت الشغل. بعد ما كررتي ال3 أعمدة واشتغلتيهم في المكان اللي احنا كنا سايبينه تحت، تمام كده خلاص اشتغلنا آخر 3 أعمدة في السطر. لما بتيجي تقفلي السطر التاني من الغرزة زي ما كنتي بتقفليه تحت كده، بتقفلي على أول عمود بنفس اللون اللي اشتغلتي بيه السطر. تمام. وبعد كده بقى بتكرري السطرين دول، فلما بتكرري بتدخلي بمنزلقة باللون اللي هتشتغلي بيه السطر الأول من الغرزة، تسحبي الخيط كده وتعديه من على اللفة العليا، وتبتدي بقى تشتغلي غرزة كلاستر سلسلتين، وبتكرري في السطرين. تمام. انا هنا مكررة السطرين 3 مرات، يعني اشتغلت معاكي سطر تمام واشتغلت بعده مرتين، كده اتكررت معايا 1 2 3. انتي بتكرري بقى سطرين الغرزة، عايزة الرقبة تبقى اطول معاكي وعايزة تكرريها مثلا 4 مرات، ماشي كرريها 4 مرات او 5. واحنا كده كده الغرزة هتفضل معانا بالشكل ده، مش هتضيق الا لما نشتغل الرقبة اللي هي اعمدة امامية واعمدة خلفية. تمام. فانا هكرر لحد ما اكملهم، اكمل سطور الغرزة 3، يعني اشتغل من الغرزة اكررها 3 مرات وارجع لك. تمام. انا كده اشتغلت لحد ما كملتهم 3 سطور من الغرزة، اشتغلت كده سطر 2 3. تمام. يعني كررتها 3 مرات. انت بقى بعد ما بتكرري زي ما انت عايزة، دلوقتي هنشتغل السطر كله عبارة عن أعمدة، فاحنا في السطر ده هنشتغله كله أعمدة، لكن السطر اللي بعده هنشتغله بغرزة العمود الأمامي والعمود الخلفي. فعشان السطر اللي جاي اللي بعد اللي هنشتغله دلوقتي يطلع معاكي مظبوط، لازم عدد الأعمدة يبقى زوجي، فهتعدي ال3 أعمدة. لو ال3 أعمدة دول 1 2 3 هكذا. تمام. لو طلع معاكي العدد فردي فهنزود عمود بالطريقة اللي هتشوفيها، اما لو طلع زوجي هنشتغل برضو بالطريقة اللي هتشوفيها، يعني في طريقتين هنشتغلهم لو العدد زوجي او العدد فردي. فبتعدي ال3 أعمدة كده وبتشوفي لو طلع فردي يبقى هتشتغلي زي، عشان طلع عندي فردي، طلع عندي عدد ال3 أعمدة 21. اول حاجة بنقفل بمنزلقة على العمود. تمام. والخيط ده بنقصه اللي احنا كنا واخدينه بقى بتاع السطر الاول من الغرزة، وبتقفليه كويس تحت الأعمدة كده بإبرة التقفيل. يبقى انت لو
لو عدد الأعمدة عدد ال3 أعمدة عندك فردي فهترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3 ودول بنعتبرهم عمود، وهتدخلي تاني تشتغلي على أول عمود من ال3 عمود، فكده احنا زودنا عمود اللي هو ارتفاع ال3 سلاسل. في السطر الجاي هنشتغله كأنه عمود. يبقى احنا كده لو العدد فردي بترتفعي ال3 سلاسل وبتشتغلي على أول عمود عمود. أما لو العدد زوجي يعني تلاقي عندك مثلا عدد ال3 أعمدة متكررين 24 مرة أو 22 مرة، المهم عدد زوجي يعني، فبتسيبي أول عمود وبتشتغلي على التاني. تمام، فكده عدد الأعمدة في السطر الجاي لما نشتغل العمود الأمامي والخلفي يطلع معانا مظبوط. فأنا عشان العدد عندي فردي طلع عندي 21 من 3 أعمدة، هشتغل العمود على أول عمود، فيبقى ارتفاع ال3 سلاسل زودتهم كده. وبعد كده بقى السطر ده كله هيبقى سطر تأسيسي، فهنشتغله كله على كل عمود عمود، على كل عمود من ال3 بتشتغلي عمود، فكده العدد هيطلع عندك زوجي. تمام، هتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي لحد آخر السطر بتشتغلي على تالت عمود عمود. كده احنا وصلنا لآخر السطر واشتغلنا على كل عمود عمود. تمام، يبقى السطر ده عبارة عن أعمدة على كل عمود عمود. هتقفلي منزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر ده كده تأسيسي للغرزة اللي هنشتغلها دلوقتي. تمام، يبقى احنا كده اشتغلنا سطر عبارة عن أعمدة. أنا دلوقتي هشتغل 3 سطور بالغرزة اللي هي عمود أمامي وعمود خلفي. كده اشتغلت سطر اهو التأسيسي، فهشتغل 1 2 3. السطر الأول بتشتغليه بالطريقة دي كده. تمام، احنا هنشتغل على العمود عمود أمامي وعلى العمود اللي بعده عمود خلفي. فالعمود الأمامي في أول السطر بيبقى بالشكل ده، بتدخلي بالإبرة كده في ظهر ال3 سلاسل وتسحبي الخيط، وكده بيبقى عندك لفتين على الإبرة، فبتاخدي كده اللفتين مع بعض كده يعتبروا اشتغلنا غرزة حشو ايه أمامية. تمام، بعدها بتشتغلي سلسلتين فكده بيبان معانا عمود أمامي. بعد كده على العمود اللي بعده هتشتغلي عمود خلفي، والعمود الخلفي بتشتغليه بالطريقة دي، بتدخلي في الإبرة كده في ظهر وتعديها من قدام العمود وتسحبي الخيط وتشتغلي العمود عادي. ده كده عمود خلفي، يعني ده بارز لبره وده بارز من جوه. بعد كده بقى بتكرري على العمود عمود أمامي، بتدخلي كده في ظهر العمود بالإبرة وتبقي الإبرة قدام الشغل وتشتغلي العمود عادي. اللي بعده خلفي، بتدخلي بالإبرة في ظهر الشغل وتعدي الإبرة من قدام العمود وتسحبي الخيط وبرضه بتشتغلي عمود بلفة عادي. وبتكرري السطر كله بنفس الطريقة، بتشتغلي على العمود عمود أمامي واللي بعده عمود خلفي. تمام، هتكرري كده بالشكل ده عمود أمامي وعلى اللي بعده عمود خلفي لحد آخر السطر. بعد ما كررتي عمود أمامي واللي بعده عمود خلفي وصلتي لآخر السطر، آخر السطر هتلاقي العمود عندك خلفي. تمام، عشان احنا راعينا إن العدد الأعمدة اللي في السطر اللي قبل ده يبقى زوجي. هنا بقى آخر السطر ودايما آخر كل سطر في الغرزة دي. تمام، بتقفلي على تاني سلسلة. احنا اشتغلنا في الأول غرزة حشو وبعدين سلسلتين، بتدخلي كده على تاني سلسلة اللي هي فوق وتقفلي بمنزلقة. ده كده لما تيجي تقفلي السطر الجاي بتقفليه بالطريقة دي، بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة. السطر بقى اللي بيكرر معاكي ان احنا بنشتغل على العمود الامامي عمود امامي وعلى الخلفي خلفي. فالعمود الامامي في اول السطر بتدخلي كده بالابره في ظهر يعتبر ده العمود الامامي. تمام، تدخلي كده وتسحبي الخيط ويبقى عندك لفتين بتاخديهم مع بعض، فكده اشتغلنا غرزة حشو أمامية. بعدها بتشتغلي سلسلتين، فكده ده العمود الأمامي اشتغلناه على الأمامي. على الخلفي بتشتغلي عمود خلفي، على الأمامي عمود أمامي، وعلى الخلفي خلفي. وهو ده اللي هيتكرر معاكي لحد آخر السطر، بتشتغلي على الأمامي أمامي وعلى الخلفي خلفي، وفي آخر السطر بتقفلي على تاني سلسلة. أنا هشتغل السطر ده هكمله واشتغل سطر كمان، فهيبقى عندي عدد سطور الغرزة 3، وبالسطر اللي هو عبارة عن أعمدة يبقى الجزء ده عبارة عن 4 سطور. انت بقى هتزودي وهتشتغلي، عايزة يبقى 3 سطور من الغرزة 4 5 زي ما انت عايزة. أهم حاجة تراعي إن كل ما بتشتغلي سطر كل ما الرقبة بتضيق معاكي، فما تزوديش برضو قوي عشان الرقبة ما تضيقش معاكي أكتر من اللازم. أنا هكملهم 3 سطور من الغرزة وارجعلك. أنا كده كملتهم 3 سطور من الغرزة، 1 2 3، وبالسطر اللي اشتغلناه كله أعمدة يبقوا 4. انت بعد ما بتشتغلي عدد السطور اللي انت عايزاه وبتوصلي لآخر السطر وبتشتغلي على العمود
الخلفي عمود خلفي، هنا بتسحبي الخيط كده، مش بقى بتقفلي. تمام، هتسحبي الخيط وهتسيبي حتة خيط كده عشان نقفل بيها، وبتقصي الخيط. بعد ما سحبتي اللفة وقصيتي الخيط هتروحي على العمود الخلفي. تمام، بتسيبي اللي هو ارتفاع السلسلتين ده، وبتدخلي تحت العمود كده، العمود فوق عند راس العمود كده، بتعدي من ورا الشغل اهو. تمام، وتنزلي تحت الطرفين بتوع العمود، تعدي الخيط كده. تمام، وبعد كده اخر عمود اشتغلتيه بتدخلي ما بين الطرفين بتوعه في نص حرف الفي كده. تمام، تسحبي الخيط وتظبطيه عشان كده يبقى ايه السطر كله من فوق في سوا بعض بالشكل ده. تمام، بعد كده بقى بإبرة التقفيل بتنزلي تحت الأعمدة وتقفليه كويس وبتقصيه. ده كده بيبقى الشكل عندك، وزي ما انت شايفة الغرزة بارزة معانا وعاطية شكل حلو جدا. هي مش باينة في التصوير بس هي بارزة، يعني لو حطيتي ايدك كده هتلاقيها بتطلع وتنزل معاكي. تمام، انا كده خلصت معاكي فيديو خلصت معاكي الشرح. تمام، وده كده طبعا بيبقى الشكل النهائي عندنا. انت بقى هنا ممكن لو حبيتي، هو شكله جميل ومش محتاج زينة، بس ممكن لو حبيتي بتركبي وردة او بتعملي كورتين صوف كده وتشبكيهم في بعض وتعلقيهم في كل جنب هنا وهنا. تمام، او بتعملي شرشوبة صغيرة كده وبتركبيها زي ما شفتي كده في السليبر في الهبوط اللي كان في اول الفيديو، بتزينيه بالطريقة اللي انت عايزاها. تمام، انا كده خلصت معاكي الفيديو، اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد. ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.